إخواني أخواتي متتبعين قناة مع سعاد، أهلا وسهلا بكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة إن شاء الله. فيديو جديد ووصفة جديدة، وكيف العادة وصفة سهلة وبسيطة وسهلة التحضير. ندوزو مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاجو بصلة متوسطة الحجم مقطعة شرائح رقيقة، عندي 2 ديال الحبات من البطاطس حكيتهم بشكل طولي، حبة من الكوسة عندي حبة كبيرة، وحبة من الجزر أو خيزو أيضا حكيتهم في الحكاكة. عندي 3 البيضات، عندي الطن. بالنسبة للطن يمكن لكم تستعملوا الكمية اللي حبيتو. عندي ملح وإبزار، أيضا عندي ملعقة من الدقيق، وعندي خمارة من وزن 10 غرام. في مقلاة على نار عالية كنوضع القليل من الزيت، كنضيف ليه البصلة ديالي من بعد ما كتسخن مزيان. كنحمر البصلة ديالي لين كنتحصل على واحد اللون ذهبي، باش هذاك اللون الذهبي هو اللي كيعطينا واحد المذاق زوين في الوصفة ديالنا. منين كنتحصل على هاد النتيجة كيف ما كيوضح الفيديو، كناخذ البصلة ديالي كنديرها في واحد الإناء، كنرجع في نفس المقلاة كنضيف ليها الكوسة أو الكورجيت أو القرعة الخضراء، كل واحد كيفاش يسميها. نفس الشيء حتى هي على نار عالية. وغادي نديرو نفس الشيء بالنسبة للجزر أو خيزو، ونفس الشيء أيضا بالنسبة للبطاطس. من بعد الانتهاء ديال التشحار ديال جميع الخضر ديالنا، غادي نوضعها في الإناء ونخليها ترتاح واحد شوية باش تبرد ليا، باش منين نضيف البيض ما يطيبش ليا في الحرارة. كنضيف الملعقة ديال الدقيق، كنضيفها على 2 المرات تدريجيا، وكنحرك باش كتلبس ليا هذيك الخضار كلها بالدقيق. كنضيف القليل من الفلفل الأسود والقليل من الملح بطبيعة الحال حسب الذوق كيف ما كنقول دائما. كنخلط مرة أخرى، ثم غادي نبقى نضيف البيض ديالي بيضة ببيضة، مع التحريك دائما. كنصفي الطون ديالي من الماء جيدا، وكنضيفو الباقي العناصر، وكإضافة اختيارية يمكن لكم تضيفوا أي أعشاب منسمة كتفضلوها. أنايا ضفت السيبولات، يمكن لكم تضيفوا القزبور المدنوس، يمكن لكم تضيفوا الشبت، يمكن لكم تضيفوا الزعتر، يعني لكم الاختيار. يمكن لكم تخليوها ناتور ما تضيفوش لها حتى شي حاجة. أيضا ضفت تقريبا ملعقة كبيرة من الخبز المحمص أو لا شابور،
كتبقى اختياريه ايضا اذا كانت متوفره فضيفوها، ما كانش متوفر استغنوا عليها. وفي الاخير غادي نضيف الخميره الكيماويه ديالي وغادي نحرك مزيان وندوز باش نخوي في القالب ديال اللي غندخل الفران. يمكن لكم تفرشوا ورق الطبخ في القعر ديال الطاوه الا كنتو كتشكوا في الطاوه ديالكم. بالنسبه لي انا غادي نديرها مباشره. عندي الفران سخنته من اول ما بديت نخدم، يعني شعلت الفران كيسخن على اعلى درجه. انا اعلى درجه عندي هي 200. غادي نديرها في الوسط، الفران مشعول من الفوق ومن التحت، وكنخليوها طيب بحال الكيك العادي، غير هذا كيك مالح. بالنسبه لي انايا هاد الطورتيه او هاد الكيك المالح غادي نزينه بالقليل من الجبن كيف ما غتشوفوا. عندي الجبن شرائح، عندي هاد الطويبعات هادو الصغيورين. غادي نطبع بعض الاشكال اللي غادي نزين بها الطورتيه، ولكم الاختيار في التزيين. كيف ما كنقول دائما الاذواق تختلف. وبعد مرور 30 دقيقة تقريبا ها هي التورتيه ديالنا واجدة. كنخرجوها من الفران وكنخليوها ترتاح واحد شويه، تتبرد واحد شويه، عاد كنقلبوها في صحن التقديم. بالنسبه لي انايا قلبتها مباشره. المهم بالنسبه لكم نتوما خليوها ترتاح واحد شويه باش كتشد راسها. اذا هذه هي الطورتيه ديالنا من بعد ما خرجت من الفران. غنقوم بالتزيين ديالها. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها وتردوا لي عليا الخبر في لي كومونتير او التعليق. شكرا لكم على المتابعه والتتبع. شكرا للناس الجداد اللي التحقوا بالقناه، وشكرا للناس القدام ايضا. كنقول لكم الدار داركم. ما تنسونيش بلي لايك ديالكم، وكنقول لكم الى فيديو لاحق مع وصفة جديدة ان شاء الله. مع السلامة.